السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المتابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد قياس الزاوية الخضراء في هذا المثلث. معنا هنا مثلث كما نرى أمامنا، موجود في الداخل قطع مستقيمة كونت لي المثلث الخارجي إلى عدة مثلثات في الداخل كما نرى أمامنا. في هنا زاوية 10 درجة على اليسار، وأسفلها زاوية 10 درجات أيضا. وفي زاوية هنا فوق في الأعلى، الزاوية اللي في الأعلى مقسمة إلى جزئين، جزء 20 درجة وجزء آخر 100 درجة. وفي هنا زاوية خضراء المطلوب إيجاد قياسها زاوية إكس. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر تم وضع الأحرف على الشكل، فأصبح معانا المثلث ABD، وهنا طبعا نقطة هنا C متواجدة معانا. فبالتالي لو جينا إن احنا نشوف معانا هنا في آدي ضلع وآدي ضلع آخر هنا، وفي المنتصف الزاوية دي ابتدينا ان احنا نقسمها لجزئين. هنا الجزء ده الفا وهنا الجزء ده الفا، الاتنين متساويين تماما. وفي هنا الشكل ده هنا زاوية وهنا ايضا زاوية، يعني هنا بيتا، هنا هيكون بيتا وهنا هيكون بيتا ايضا، هيكون زاويتين متماثلين وهيتكون لي مثلثين متطابقين تماما. طيب هنا احنا هنعمل ايه او هنستفيد من الكلام ده؟ هنستفيد ان احنا النقطة سي دي هنصل هنا نقطة تانية، هنا هتكون النقطة هنا N كما بالشكل الذي أمامنا. هنا النقطة C، هنا إن الضلع القطعة المستقيمة CN. هنبتدي إن احنا ننظر مع بعض إلى الشكل اللي احنا محددينه ده أهو. هنا زي ما احنا شايفين الشكل ده، طبعا في هنا في المنتصف، في الخط اللي في المنتصف ده قسمنا فيها، أصبح معاك مثلثين لو جيت تلاحظ متطابقين تماما. هنا الزاوية دي قد الزاوية دي، وهنا الزاوية هنا 20 لازم تكون بتساوي الزاوية اللي هنا 20 درجة، فبالتالي الزاوية دي هتكون متساوية معاها. وأصبح لأن هنا المثلثين دول متطابقين تماما، فبالتالي هنا الضلع اللي هنا ده لابد إن هو هيكون بيساوي الضلع المتواجد معانا هنا. والشكل اللي احنا محددينه لو جينا خدناه في الخارج كده، وهنا طبعا عندنا هنا زاوية، هنا هتكون دي زاوية A وهنا زاوية B وهنا زاوية C، ودي زاوية ايه؟ ألفا. ألفا هنا بتساوي ايه؟ ألفا بتساوي A زائد B زائد السي، زاوية ألفا. طب موقعها ايه من الشكل بتاعنا؟ الزاوية دي كاملة كده، هي دي الزاوية اللي تعتبر مجموع الزوايا اللي احنا حددناها. يعني هنجمع هنا العشرة هنا و10 20 و20 40 و20 تاني 60، يعني اذا الزاوية دي هتكون ايه؟ 60 درجة. وبالتالي هتجد ان طبعا احنا قلنا ان السي اي هتساوي هنا السي دي ان، يبقى هنا السي اي هتساوي سي ان. طيب ما تيجي ان احنا كمان نوصل ال AN، هنا هنوصل ال AN هنا بالشكل ده، فأصبح معاك مثلث ACN. هذا المثلث متساوي الساقين، يبقى إذا زاويتي القاعدة هنا بيكونوا متساويتين، يعني الزاوية دي بتساوي الزاوية اللي هنا. طب هنا دي 60، نطرح 180 ناقص 60 هيكون 120، يعني هنا ال 180 ناقص ال60 هيكون بيساوي 120 درجة. هنقسمها على الاتنين لأنهم زاويتين، فكل زاوية هتكون كام؟ 60 درجة. يعني أفهم من كده إن الجزء ده هيكون 60 درجة، وهنا الزاوية دي هتكون 60 إيه؟ درجة. وطالما طلعت 3 زوايا في مثلث 60 كل زاوية 60 درجة، يبقى إذا المثلث ده متساوي الإيه؟ الأضلاع. يعني إذا ال AN هي كمان بتساويهم أيضا، لأن طلع معايا المثلث ده مثلث متساوي الأضلاع. ونسجل الكلام ده إن ال A ال CA بتساوي ال CN بتساوي كمان ال AN. وبالتالي زاوية A هنا كانت كاملة 100، هنا الجزء ده ب60، يبقى الجزء ده هنا هيكون 40 درجة. طب هنا عندي المثلث ABD،
زاوية A عندك بكام؟ زاوية ال A كاملة اجمع لي الزوايا هنا 20 وهنا دي أصلا هنا 60 و40 100 يعني إذا بتكون 120 درجة. طب وزاوية B، زاوية B هتكون العشرة والعشرة يعني بتساوي 20 درجة. يبقى زاوية دي عبارة عن إيه؟ بتساوي هنا كام؟ لو جينا نجمع دول هيكون 140. 180 ناقص 140 يعني بتساوي 40، يعني بتساوي 40 درجة. زاوية دي هتكون بتساوي 40 درجة. وزاوية دي خلي بالك بتحتوي على إيه؟ زاوية وإكس، يعني فيها كمان بتحتوي على زاوية إكس زائد إيه؟ زاوية معانا تانية اللي هي الزاوية دي، الجزء اللي هنا ده. هنا أيضا زاوية إن دي الزاوية كاملة، دي زاوية إيه؟ هنا دي زاوية مستقيمة. طب معلوم من الزاوية المستقيمة اللي هي مجموعها 180، معلوم هنا 20 والستين يعني 80. 180 ناقص ال80 يعني إذا الزاوية دي هنا بتساوي 100 إيه؟ 100 درجة. فبالتالي لو جينا إن إحنا سلطنا الضوء على المثلث اللي موجود معانا، مثلث AND، المثلث اللي هنا ده، المثلث اللي عطيته إطار باللون الأصفر، هنجد أن زاوية A موجودة 40 وزاوية N موجودة كام؟ موجودة 100، يعني إذا الزاويتين دول موجودين معانا. طيب يبقى زاوية دي كاملة هنا زاوية دي هتساوي كام؟ هتساوي 40، هتساوي 40 درجة. طب هي عبارة عن إيه الزاوية دي؟ فيها إكس طبعا، وطالما الزاوية دي هي كمان كاملة دي كلها 40 كاملة دي 40 درجة، يبقى إذا هنا 40 وهنا 40، يبقى أفهم من كده إن المثلث ده عبارة عن مثلث ماله؟ متساوي الساقين. ليه؟ لأن الزاويتي القاعدة متساويتين، فبالتالي ال N دي هتساوي أيضا ال AN، يعني بتساوي هنا كمان ال N دي متساويين طبعا. وهنا أنا عايز أحسب قيمة X. المثلث اللي أنا ظللته باللون الأحمر كما نرى أمامنا CND، هذا المثلث هتلاحظ إنه متساوي إيه؟ متساوي الساقين، يبقى إذا زاويتي القاعدة هنا X هنا X، الجزء ده X. طيب الزاوية دي كاملة ب100 وإيه؟ إن هنا جواه ب160، تمام؟ لأن 60 و100 يبقى 160. طيب يبقى إذا الزاويتين دول ب20، يبقى هنا 20 لو جينا نقسمها على الاتنين هتطلع قيمة إكس ب10 درجات. يبقى أفهم من كده إن قيمة الزاوية، زاوية إكس المطلوب إيجادها هتساوي 10 درجات، لأن إحنا عشان نوجد قيمة الإكس دي فنظرنا للمثلث اللي أنا محدده باللون الأحمر، هنا الضلعين متساويين. طب أنا عندي زاوية منهم هنا مجموعها 160، اقسم بعد ما تطرح طبعا هديك 20، هتقسم ال20 على الاتنين لأن الزاويتين هنا دي إكس دي تساويها بالظبط، فبالتالي هتكون كل زاوية منهم ب10 درجات. شكرا ليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.